النهاردة هنعمل مع بعض أصغر باور بانك ممكن تتخيله. هنستخدم النهاردة بوردة ممتازة جدا، بوردة باور بانك تعتبر أصغر بوردة باور بانك ممكن تتخيلها. دي القوة بتاعتها 1 ملي أمبير، وبتديني شحن جيد جدا للبطارية. كمان فيها مخرجين، واحد USB علشان أقدر أشحن منه، والتاني ميكرو USB علشان خاطر أقدر أشحن البطاريات بتاعتي منه. النهاردة كمان هنستخدم مع بعض بطاريات ليثيوم رقمها 18650، ودي بتديني 3.7 فولت ل 4.2 فولت، وفي منها بيبقى 3 أمبير و4 أمبير و5 أمبير. طبعا دي الأقطاب الموجب ودي الأقطاب السالب زي ما انتم شايفين كده اهوت. احنا هنوصل الاتنين الموجب مع بعض وهنوصل الاتنين السالب مع بعض عشان ناخد منهم، نجمع الأمبير نبقى 3.7 والأمبير يبقى قوي. طبعا انا لو بستخدم بطارية 3000 ملي أمبير وجمعت الاتنين مع بعض يبقى انا كده هحصل على 6000 ملي أمبير القوة بتاعت البطاريات. طبعا انا وصلت البطاريتين مع بعض بالشكرتون، وهبدأ دلوقتي اوصل الاقطاب الموجب مع بعض والاقطاب السالب مع بعض. هنبدأ نلحم الموجب مع بعض زي ما انتم شايفين كده، وهنقلب البطارية عشان نلحم السالب مع بعض. تمام، احنا كده وصلنا موجب ووصلنا سالب علشان نقدر نستخدم البطارية بتاعتنا. زي ما قلت لكم احنا مجمعين البطاريات دي على التوازي. هنجيب بقى شمع حراري، حتة كده صغيرة، مش هنستخدم كتير طبعا، فانا جبت حتة صغيرة كده عشان اثبت البوردة بتاعتي على البطارية. انا بسيح الشمع الحراري كده بالمكوى بسرعة لان الموضوع مش مستاهل، هي حتة صغيرة اللي انا هستخدمها فمش محتاجة اكتر من كده. تمام، انا ببدأ اسيح حتة الشمع الحراري على البطارية، اثبت فيها البوردة. اوريكم ازاي هنثبت البوردة مع بعض. هنثبت البوردة بالطريقة ديت بحيث ان المخارج بتاعتها تبقى للخارج. هنثبت البوردة كويس. هنبدأ كمان ان احنا نضغط عليها عشان تمسك كويس. زي ما انتم شايفين دي القطب السالب اللي هنوصل فيه سلك البطارية، وده القطب الموجب اللي هنوصل فيه سلك البطارية الموجب. هنوصل كده الاقطاب السالب، ادي الفرد السالب. طبعا انا ميزت السالب بالاسود والموجب بلون تاني مختلف، يكون احمر او برتقاني مش شرط، المهم اني ابقى مميز الالوان. نلحم السالب ونلحمنا الموجب. تمام، كده اصبح عندي الباور بانك بتاعي جاهز بحيث ان انا ممكن اجرب اعمل عليه تيست كده سريع. اجيب كده كشاف صغير بيشتغل على 5 فولت زي ما انتم شايفين كده، الكشاف منور تمام، البوردة بتاعتي مظبوطة، التوصيل بتاعي سليم جدا. طبعا البطاريات دي اقدر اشحنها عشرات المرات عن طريق البوردة الصغيرة ديت. زي ما انا قلت لكم البوردة دي ممكن تشتروها من على سوق.com، ثمنها حوالي 35 جنيه، او ممكن تشتروها من محلات صيانة ثمنها 30 جنيه تقريبا. طبعا ده غير اجور الشحن اللي هي بتحملها سوق.com على القطعة، ولكن انا بفضل ان احنا نشتريها من محلات الالكترونيات ثمنها 30 جنيه. هنجيب الشكرتون ونبدأ نلف كده علشان نغطي البطاريات بتاعتنا.
زي ما انتم شايفين كده في النهاية انا عملت الباور بانك، اعتبر اسهل باور بانك واسرع باور بانك ممكن تتخيله. دلوقتي هو جاهز كده للشغل. انا برضه اجيب الكشاف واجرب عليه مرة تانية. دلوقتي شاحن موبايل عشان نجرب نشوفه هيشحن تمام ولا لأ. وصلنا الشاحن بالكهرباء، وصلنا المدخل بتاعه في الباور بانك. دلوقتي الباور بانك بيديني لمبة حمراء ولمبة زرقاء على انه كده ابتدى يشحن. بيشحن كده دلوقتي البطاريات بتاعتي مظبوط. هسيبه كده يشحن شوية صغيرين. هو دلوقتي كده بيشحن. عند ما اكتمال الشحن هتديني لمبة واحدة هتنور، بحيث انها تديني انه اكتمل الشحن. طول ما اللمبتين بينوروا ويطفوا معنى كده ان لسه بيشحن. طبعا هنجيب دلوقتي موبايل عشان نجرب عليه. هنوصل في المخرج اليو اس بي، ونوصل كابل السامسونج في الموبايل. نجيب موبايل سامسونج نجرب عليه. نوصل كده ونشوف لو بدأ يشحن معايا. يعتبر ده اصغر باور بانك واحسن باور بانك ممكن تتخيله. عملي جدا، سريع جدا، تقدر تعمله ما ياخدش في ايدك 10 دقايق، ويبقى ما عندك باور بانك تقدر تاخده معاك في اي حتة. يفيدك في الطوارئ، في اي وقت تحب تشحن تليفونك يبقى معاك كويس جدا من غير اي مشاكل. ده بقى موبايل تاني من الجيل الجديد. هنوصل برضو ده اللي هو الاوبو او الريلمي. هنوصل كده. الموبايل ده 4000 ملي امبير البطارية بتاعته. ده يشحن اهو. زي ما قلت لكم باور بانك ده 6000 ملي امبير، يعني اقدر اشحن معايا الموبايل لمرة واحدة كامل. وطبعا شحن الموبايل مرة واحدة كامل هيديني وقت طويل ان انا قبل ما ارجع تاني اذا كنت في مشوار او مسافر او في اي حتة. وزي ما قلت لكم هو حجمه صغير جدا، ممكن تحط في الجيب في الشنطة في اي حتة، مش هياخد وقت ولا مساحة ولا اي حاجة. هو يعتبر زي ميدالية المفاتيح كده. هو هنوصل كده تاني. انتوا شايفين كده بيشحن كويس جدا جدا جدا. والحلو اللي في المميزات بتاعته ان هو كمان لما باجي اشحن البطاريات بتاعته بتشحن بسرعة جدا، ما بياخدش وقت في الشحن، ويكون البطاريات بتاعته اتملت وبقت تمام. كده نجيب برضو الكشاف بتاعنا مرة تانية نجربه. تمام كده اصبح عندنا باور بانك نقدر نستخدمه في اي وقت احنا عايزينه. وانتوا شايفين كده هو حجمه صغير جدا بحجم الايد. يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس لو عجبكم الفيديو، وتدوني لايك. شكرا ليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والى اللقاء في فيديو اخر.